الو. ايه كنت نايمة وعيت على التليفون، خير شو في؟ إيه عفوا ياسمين، ما كنت منتبه على الوقت. أنا بس عم دقلك كلمة وحدة ورجع نامي. ياسمين أنا بحبك. عادل أنت شربان ومنك عارف شو عم تحكي، سكر بنحكي بس توعى. لا لا مش شربان، أنا بدي هيك تسمعيني. بعرف إنه يمكن اللي قلته شوي فاجئك، بس أنا من زمان بحس هذا الشعور ولازم تعرفيه. ماني معروف، خليني أشوفك وبنحكي أكثر. ألو ألو ياسمين، اعملي معروف اسمعيني ما تسكري. عادل أنا أبداً مش بمزاج اسمع هيك حكي هلأ، حسكر وبكرة بس توعى بنحكي. okay؟ تصبح على خير. خير ماما، شو هيدا التليفون بالليل، في شي؟ لك هيدا عادل قال دقق لي سكران ليقول لي انه بحبني. شو؟ مش ناقصنا هيدا كمان، ما عمل حساب لرفيقه؟ متخانقين مش عم بيحكوا مع بعض، بس عن جد لبكني. الو ايه ياسمين، أنا بس بدي أقول لك إنه بعتذر عن امبارح، يمكن تقلت شوي بالحكي. شوف إذا فينا نلتقى نحكي شوي. معلش عادل هلأ أبداً ماني قادرة، أنا بس حس حالي أحسن بتصل فيك. bye.